مشاهدي قناة علاش تيفي، مرحبا بكم في لقاء خاص، لقاء اللي غادي نشوفوه من جانب آخر. شكون هو أنور؟ مناش تيعاني، أنور اللي عرفوه المغاربة كاملين، عرفوه بالطيبة ديال القلب ديالو، وتيتمنى أنه يكون بوليسي كبير إن شاء الله. سيد مدير مديرية الأمن الوطني السي الحموشي عطى أوامر باش تستقبل في الولاية الدار البيضاء من طرف السيد الوالي. أنور غادي يحكي لنا التجربة ديالو واللبسه اللي جات معاه. انا خصني قبل ما ندير معاه الحوار نقول ليه تحياتي راحه. مرحبا انور، لاباس عليك؟ الحمد لله بخير الحمد لله. امور هانيه الحمد لله. تبقى تقول الحمد لله الحمد لله. انور، فاش تميتي غادي وسمعتي انه السي الحموشي عطى اوامر باش يستقبلوك في الولايه من طرف السيد الوالي، مالو كي جاتك؟ زوينه. فرحتي بزاف؟ اييه قداش الفرحه؟ بزاف. مشيتي للولايه، شنو فوقاش ركبتي، شنو وشفتي؟ شرطة البوليس موطور جوج ماطر. بزاف الماطر، ركبتي في موطور؟ جوج ماطر. كيشوفك البوليس ديالنا؟ واعرين مالو زويونين. واخا فاش لبسوك اللبسه شفتي راسك بوليسي هذيك الساعه؟ باش حسيتي؟ قلب دار قلبك. دار قلبك بزاف. شنو تقول لهم؟ شكرا بزاف. شكرا عم الحموسي وتحياتي. تحياتي فعلا. انور، شنو تقول لوليدات اللي بحالك؟ كما يقولوا بحالنا مالو يكونوا بحالك مأدبين؟ مالو فعلا. قول لي، تتقرا مزيان؟ تنقراش. تتقراش؟ علاش ما تتقراش؟ كيقبلونيش. علاش ما تيقبلوكش؟ حيتاش مريض؟ وخصهم يتعاونوا معاك باش يعرفوا شنو المرض ديالك، ياك؟ دونك شنو تقول لهاد الناس؟ تقول لهم انا باغي نقرا باش نولي بوليسي، وقولها لهم. شنو نولي بوليسي خصك تقرا. وعلاش ما تيخليوكش تقرا؟ خصهم يتعاونوا معاك. فعلا. انور، قول لنا، من بعد ما جيتي للدار غادي نخليو الام ديالو تدخل معنا في اللقاء، والتحقت بنا الام ديالو الان، الام ديالو اللي شفناها معاه في كثير من اللقاءات. بغينا نعرفوا اكثر السبب والمرض ديالو، لانه تتقولوا انه نادر شويه، بغيتو تعرف من عندك اليوم، بغينا نعرفوا المرض ديالو. واخا بدايه تنوجه الشكر خالص الشكر المدير العام للامن الوطني السي الحموشي، اللي كانت الاستجابه ديالته سريعه جدا، وعطى الاوامر ديالو باش الاستقبال ديالو في ولايه الدار البيضاء، وكان استقبال مميز من طرف السيد الوالي الله يجازيه بخير، الضباط كاع الطاقم ديال الامن تنشكرهم بزاف على الاستقبال اللي داروا الانور. انور ديفيرون على كاع الوليدات. انور عنده واحد لا مالادي نادره جدا، مكلفه، يعني صعيب على اي واحد انه يستحملها. مرض انور هو مرض ليزوزوم، مرض مزمن نادر مكلف. التكلفه ديال العلاج ديال انور تتبلغ 46 مليون كل 3 شهور افي. الحمد لله انها ادرجت ضمن الامراض المزمنه في صندوق الضمان الاجتماعي. كاينين الوليدات اللي ما تياخذوش هاد اللي عندهم الرميد، لذا كنتمنى ان التغطيه الصحيه تعمم كيف ما قال سيدنا، باش حتى الوليدات اللي عندهم الرميد يستافدوا بصفه دائمه من هذا العلاج هذا. فعلا. من بعد ما كان تيحلم انور انه يكون بوليسي، اتصلوا بكم وقالوا لكم باوامر من السيد الحموشي انه غادي يتم الاستقبال ديالو في الولايه. كيفاش كانت نتوما الوالدين الفرحه ديالكم؟ بطبيعه الحال انا انور عندي خط احمر، يعني الفرحه ديالته من فرحتي، يعني من اللي عيطوا ليه وكان هو حاط نمره التليفون ديالو، هو اللي هضر، هو اللي كان فرحان بزاف. بطبيعه الحال فرحت لهذه الاستجابه السريعه، وتنشكرهم بزاف على هذه الاستجابه والاستقبال اللي داروا ليه المميز. عندك انور شي حاجه غاليه؟ بطبيعه الحال غاليه وغاليه بزاف، غاليه بزاف. انور نعمه، انا او نعمه وفي نفس الوقت موعظه، لان العلاج ديال انور الاغلبيه ما تعرفش تكلفه العلاج ديالو، وموعظه للناس انها تحمد الله على الصحه ديالتها. نشوف الدموع فعلا. بطبيعه الحال تحمد الله على الصحه ديالتها مع كل شهيق وزفير، لان انور عنده واحد الخلل في انزيم هو اللي مكلف ليه هاد
التكلفه ديال العلاج ديالو غاليه، ومن غير هاد التكلفه ماشي علاج، هذه وقايه، من غير هاد الوقايه هذه انوار عنده ديما كونترول، لان هاد لا مالادي تتاكي للاعضاء الحيويه، ديما عنده كونترول على القلب، الكبد، الطيحان، الدماغ، العينين، الودنين، كل شيء. هذه يعني كل 6 شهور كيكون عنده كونترول. بارفوا تكون تدخلات جراحيه، عنده ترويض، الاغلبيه ترويض يومي. يعني الحياه ديال انوار في لوبيتال. واخا غادي ندوزو عند انوار ونقول لك شكون هما الفنانه اللي بغيتيهم تمشي عندهم تشوفوا. يلا نحسبوا شكون هما الفنانه اللي عزازين عليك اللي بغيتي تمشي عندهم. مشي عند تاوسكال الدولة تاعو شكرا بزاف. نعاونك حيت يلا انوار تيتلف لي بعض المرات الحوار. هما الفنانه المحبوبين عنده شكون؟ اسماء المنور، عمر بن المير، رجاء بن المير. عارنكو اييه اللعابه ديال الرجاء رجاوي. هو دابا رجاوي التي هذه نشكرهم بزاف لانهم وجهوا لي واحد ديديكاس، يعني اللعابه كاملين ومذكور دعوا ليه بالشفاء، صيفطوا ليه فيديوهات وبتي ولي ونعم خويا ما غيرش داروا ليه ديديكاس. دونك مشكورين لاعبين مباشره. نتمنى ان شاء الله باذن الله غير تكون ان شاء الله مجموعين ويعيطوا ليك وتصور معاهم لعابه ديال الرجاء. انت رجاوي بزاف تسمع الرجاء ديما الخضراء. تبارك الله عليك. شنو تقدري تقولي للوليدات اليوم مثل بحال انوار، الوليدات اللي تحلموا انهم يكونوا بوليسيين وربما ما سعفهمش الحظ انهم يمشيو للولايات ويستقبلوهم، شنو تقدري تقولي لهم اليوم؟ انا الوليدات اللي بحال انوار انا ترفع لهم القبعه، اللي بحال انوار وبحال اللي فيهم لا مالادي ديال انوار، كنرفع القبعه للوليدات والاباء والامهات ديالهم، لان عندهم واحد مشقه يعني في العلاج، يعني حياه كامله في لوبيتال، طالعين في لوبيتال واحد المعاناه سواء ماديه سواء معنويه، ترفع لهم القبعه. والوليدات اللي ديفيغون على انوار يعني بصحه جيده، يعني احسن مهنه هي الامن، راه حتى واحد ما تيكره انه يكون في الاطر الامنيه. يعني انوار تحيه امنيه. تحيه. رساله اخيره قبل ما نختموا الام ديالو لمن توجه؟ انا رسالتي الاخيره تنوجهها الراعي ديالنا الملك محمد السادس الله ينصرو، بانه يهتم بهاد الوليدات هادو، بانهم يحظاو بواحد الرعايه مولويه خاصه، لان فريمون هاد الوليدات هادو محتاجين. العائلات ديالهم الامهات والاباء ديالهم تيعانيو، محتاجين، عندهم بزاف ديال لي بيزوان. تنتمنى رسالتي توصل، لانني انا في 2017 كانت واحد الجمعيه فرنسيه دخلات ورسلات واحد الرساله استعطافيه باسم جلاله الملك للديوان الملكي، اللي يومنا هذا ما توصلش بالاستجابه، كانت هي بالتكلف بانوار. انا رسالتي اليوم تنتمنى سيدنا يتكلف في هاد الوليدات اجمعين، لانهم هما قلال، ماشي بزاف، هما قلال ولكن محتاجين واحد الرعايه خاصه، والله يشافي سيدنا والله يطول لنا في عمره. تنتمنى رسالتي توصل، لان فرونشمون يعني الحاله الصحيه ديال هاد الوليدات، انا ما غنهضرش على ولدي، غنهضر على الوليدات اللي تنعرفهم وتنتعايش معاهم، حالتهم صعيبه بزاف، وكاينين الامهات والاباء ديالهم اللي مساكن ما عندهمش حتى الترونسبور باش يديبلاصاو، فما بالك بواحد المرض اللي ثقيل بزاف عليهم. الله يحسن العون. تنتمنى سيدنا تكون عنده واحد الاستجابه لهذه الفئه هذه، ويحظوا بواحد الرعايه مولويه ان شاء الله. ان شاء الله رسالتك ان شاء الله تكون واضحه، لانه صاحب جلاله فعلا صاحب القلب الكبير، القلب الكبير والمدعم لذوي الاحتياجات الخاصه، وبحال هاد الوليدات هادو الله يشافيهم والله يطول في عمر سيدنا ويشافيه حتى هو ان شاء الله. امين ان شاء الله. الى هنا مشاهدي قناه علاش تفين، نتلاقاو في لقاء اخر، دمتم في امان الله. باي باي الكاميرا. ابلا.